الشجاعة أيضا ضروري، وإلا إذا كان صرنا هالشكل يكون ننزل بساطة ونسد بابنا، نصير سكوتيين أكثر من سكوتيين حبيبي. إذا ما نفعنا ولا أمرنا بالمعروف ولا نهينا عن المنكر ولا بل خدمنا المجتمع لا بقليل ولا بكثير. إذا ظلمنا أنفسنا وظلمنا غيرنا، لأنه المظالم التي في المجتمع بمعنى من المعاني فاتحة أفواهها، أنه تعالوا لاحظونا، تعالوا شوفونا، تعالوا أصلحونا، ما يصير شكل.